بيبدأ الفيلم مع واحدة عجوزة اسمها أولجا، واللي بتكون قاعدة في الأوضة لوحدها، وبتبدأ إنها تحس بحركة جاية من الحيطة، فبتتصل على شركة مكافحة الحشرات. في الوقت ده بتقول لهم إن تقريبا الفئران في القبو عندها، فالموظف بيعرفها إن في واحد من الشركة هيكون عندها في أقرب وقت. وبعدها بنشوف واحد بيخبط على الباب فعلا، وبيفضل ماشي في البيت شوية لحد لما بيعرف إن الصوت جاي من فتحة التهوية بتاعة الأوضة، وبيتصدم لما بيشوف جثة قدامه. وقبل ما يهرب من المكان بيظهر كائن غريب من وراه، وده علشان يسحبه على القبو. والعجوزة مش بتستغرب من اللي حصل، وبعد شوية بترجع على الكرسي بتاعها، وبنعرف إنها بتعاني من الزهايمر، وعلشان كده نسيت اللي حصل قدام عينيها من شوية. وبتخلص أول لقطة في الفيلم على كده، وبنرجع تاني على بنت اسمها شارلوت علشان نفهم القصة من الأول، واللي بتكون عايشة في نفس المبنى بتاع أولجا، وبنعرف إنها جدتها أصلا. والطفلة بتكون موهبتها جمع الحشرات وبالذات العناكب، لحد لما بتتحرك على بيت جدتها من خلال فتحة التهوية، وده علشان تاخد ألعابها. وهنا بتشوف عنكبوت في الشقة بتاعت جدتها، لكن دي أول مرة تشوف النوع ده أصلا. وبتبدأ جدتها تسمع صوت غريب، وبترجع على الأوضة بسبب اللي حصل، وبتحس إن في حد في الشقة، وبتتصل على ابنها علشان تفهم اللي حصل، وبتقول له إن في أصوات جاية من فتحة التهوية. وطبعا بيكون عارف إن بنته هي اللي دخلت الشقة من فتحة التهوية، وده علشان تاخد الألعاب بتاعتها، فبيفضل ينده عليها، وطبعا هي مش بترد عليه. وبيرجع تاني على الأوضة علشان يزعق ليها، وبيعرفها إن اللي بتعمله ده غلط، فبتفهمه إنها ما اتحركتش من الأوضة بتاعتها، وبتحط العنكبوت اللي أخدته في البرطمان. وهنا الأم بتنده على شارلوت علشان تفضل مع أخوها الصغير، لكن بتتضايق من حاجة زي كده، وبتعرفها إنها مش مجبرة على كده دلوقتي. في الآخر مش بتركز معاها علشان ترجع على الأوضة، وبتشوف حشرة جديدة في المكان فبتحطها مع العنكبوت ستينج، وبتلاحظ إنه افترسه بدون رحمة. وطبعا بتكون مش مصدقة إزاي ده حصل بسهولة، لحد لما بنرجع على الأب مرة تاني، واللي بيحاول انه يصلح المواسير بتاعت جارته ماريا. وهنا بتتكلم معاه شويه، وبيعرفها انه شغال رسام اصلا، لكن السباكه دي حاجه اضافيه علشان يزود بيها الدخل بتاعه. لحد لما بنرجع على شارلوت علشان تصطاد حشرات اكتر، وبالليل بنشوف والدة شارلوت بتتكلم مع امها اولجا، وبتقول لها زعلانه عليها بسبب الزهايمر اللي عندها، وبتحاول تفكرها بنفسها كل يوم. فبتفتكر الجاكيت اللي عملته علشان خاطر حفيدتها شارلوت. ولما بترجع الام على البيت بتشوف جوزها مع بنتها بيرسموا فرحانين جدا، لحد لما بيخلص اليوم على كده، وبيتحرك الاب على الاوضه بتاعت بنته. بعدها بيشوف الرسومات اللي عملتها في العنكبوت الجديد ستينج، فبتطلب منه ما يبصش على الرسومات مره تاني غير لما يستأذن منها. وبعد شويه العنكبوت بيخرج من العلبه بتاعته، وده علشان يدخل على فتحه التهويه، وبيوصل عند الجده. فبتخلص اللقطه لحد هنا. وتاني يوم الام بتطلب من بنتها تلبس الجاكيت اللي عملته الجده، وده علشان يدفيها شويه، لكن شارلوت بترفض انها تعمل كده لان الجده بتستخدم ادوات وحشه في الخياطه. وبعد كده بتطلع للاوضه بتاعتها، والام بتطلب من جوزها انه يهتم شويه ببنتهم الفتره الجايه بسبب سلوكها الغريب الفتره الاخيره. وبعدها بنسمع صوت جده الاب بتفضل تصرخ بصوت مرعب، ولما بيتحركوا على هناك بيشوفوا البغبغان مات بطريقه وحشيه، فطبعا بيتصلوا على شركه الحشرات وبيفتكروا ان الفار اللي عمل كده. لكن الموظف نفسه بيستغرب ان في حد ممكن يعمل كده في حيوان اليف اصلا، وبيفضل ماشي ورا مواسير التهويه لحد لما بيشوف ماده لزجه على الحيطه. وبنرجع تاني على شارلوت اللي بتكون قاعده في الاوضه بتاعتها، وهنا بتلاحظ ان العنكبوت حجمه بدا يكبر مع الوقت على العكس الطبيعي، لحد لما بنرجع تاني على موظف النظافه وبيخلص رش في المكان. وبعدها بيحاول ينزل على بيت شارلوت، وده علشان يرش بالمره، لكن الطفله بتمنعه انه يعمل حاجه زي كده علشان العنكبوت ما يموتش منها. فالموظف بيعرفه انه لازم يعمل كده، وبتتكلم معاه شويه علشان تعرفه ان العنكبوت بتاعها اسمه ستينج، فبيخاف منه جدا بسبب حركته الغريبه. لحد لما الموظف بيخرج من البيت، وبالليل العنكبوت بيطلع تاني من البرطمان علشان يدخل من فتحة التهوية، وبيوصل تاني على شقة ماريا، والكلب بيفضل ينبح على العنكبوت. ولما بتتمشى ماريا في المكان علشان تفهم اللي حصل، بتلاقي العنكبوت هجم عليها علشان يموتها، وفي النهاية بيدخل في جسمها علشان يخلص عليها. وتاني يوم الصبح بنشوف شارلوت قاعدة مع الجدة، وبتسألهم على جارهم إيريك علشان تعرف إنه شغال في علم الحشرات والنباتات، لكنها ما بتتكلمش معاه. وطبعا شارلوت بتكون عاوزة تشوفه علشان تسأله على العنكبوت بتاعها، وتعرف إنها أول مرة تشوف النوع ده أصلا، وكمان تصرفاته بتكون غريبة. وفعلا إيريك بيعرفها إن العناكب فعلا بتختلف من بيئة للتانية، لكن اللي شايفه معاها هيكون سام ولازم تتخلص منه في أقرب وقت، وإلا هتحصل مشكلة كبيرة. وفي النهاية بيعرض عليها إنها تسيب العنكبوت معاه علشان يتأكد من إنه سام ولا لأ، وهيعمل عليه شوية أبحاث. فشارلوت بتوافق على العرض بتاعه. في الوقت ده الأب بيتكلم مع مراته في البيت، وفجأة بيسمعوا صوت عالي جاي من فتحة التهوية، فبيحاول إنه يعرف اللي بيحصل فيها. وهنا بيشوف الكلب بتاع ماريا مستخبي من حاجة، فبياخده وبيرجع مرة تاني على ماريا، وبيفضل يخبط على الباب، لكن طبعا محدش بيفتح له.
وبسبب كده بيقرر انه يفتح الباب بطريقته علشان يفهم اللي حصل معاها. ولما بيشوف جثتها على الارض بيتصل على الشرطة بسرعة، وهنا بيبدأوا التحقيق مع الاب وبيسألوا الشرطة ازاي دخل الشقة بتاعتها. فبيقول له انه خد نسخة من بواب العمارة. فالشرطة بيسأله لو ماريا كانت بتعاني من اي امراض نفسية، فبيحاول يعرف الشرطة ان اسرتها بالكامل ماتت من حوالي سنة، وانها مع الوقت بتاخد ادوية للاكتئاب، لكن ما يعرفش الادوية دي وصلتها ازاي للانتحار. وبعدها بيوصل اتصال من إيريك علشان يعرفه قصة العنكبوت واللي حصل مع بنته، وبيقلق اكتر لما بيعرف ان العنكبوت ده نادر وممكن يموت اي حد فعلا. وطبعا الاب لما بيشوف العنكبوت بيعرف ان الموضوع خطر عليهم، لحد لما بيرجع على الاوضه وبيواجه بنته بالحقيقه وازاي بتكون مربيه عنكبوت سام معاها. وفي النهايه شارلوت بتساله عن مكانه، فبيعرفوا ان دلوقتي هيروح على المختبر بتاع الابحاث علشان يحللوا الماده بتاعته، وبيقرر انها مش هتربي اي حيوانات تاني في البيت. فطبعا بتزعل جدا من اللي بتسمعه، وبتعرفه انه ملوش حق انه يحرمها من صاحبها الوحيد، وبتعرفه انه مش بيفكر غير في نفسه وبس. وبعدها بتدخل على الأوضة بتاعتها علشان تقعد لوحدها. وبالليل بنشوف إيريك في البيت لسه مع العنكبوت اللي اتحبس في صندوق إزاز، وهنا حجمه بيفضل يكبر في المكان علشان يخرج من الإزاز. فبنرجع تاني على جدة الأم، وبتيجي جدة الأب علشان تتكلم معاها هم كمان، وبتعرف إن هي مش لازم تفضل مع والدتها معظم الوقت لأنها كده كده عندها زهايمر ومش هتفتكر اللي بيحصل. فبتزهقها بالطريقة علشان ترجع تاني على ابنها، وبتفضل تتخانق معاه علشان مراته بتتكلم معاها بطريقة وحشة، وإنه مش عارف يتحكم في البيت سواء مع مراته أو بنته. فبيسألها عن سبب كرهها ليه معظم الوقت، وإنها دايما بتلوم على أي حاجة بتحصل. فبتقوله إنها مش بتكرهه ولا حاجة، لكن بتتضايق من عدم سيطرته على البيت وبتمشي علشان تسيبه. في الآخر بترجع على البيت علشان تدور على القطة بتاعتها، ومش بتلاقيها موجودة، فبتدور في كل حتة عليها، وبتدخل على فتحة التهوية، وهنا ما تعرفش إن العنكبوت بيظهر في وشها علشان يخلص عليها. وبنرجع تاني على الأب اللي اتضايق من الكلام اللي سمعه من أمه، وبيحاول يطلع العصبية بتاعته في الشاشة فبيكسرها. وهنا مراته مع بنته بيخافوا جدا من اللي حصل دلوقتي، وبيسألوه عن اللي مضايقه. فبتحاول الأم تدخل الأطفال على الأوضة، وده علشان تعرف جوزها إنه ما ينفعش يعمل كده تاني قدام الأطفال، وده علشان ما يحصلش مشاكل نفسية عندهم في المستقبل. وقبل ما تقول أي حاجة بيظهر العنكبوت من ورا الأب علشان يهجم عليه، لحد لما بيهجم عليها العنكبوت هي كمان، وهنا بياخدهم على فتحة التهوية مع باقي الجثث. وللأسف البنت مش بتسمع حاجة بسبب الأغاني اللي كانت مشغلاها، ولكن بتلاحظ إن الكلب عمال ينبح بطريقة غريبة. وبعدها بتعرف إن الأب والأم مش موجودين في المكان، فبتلاحظ إن فتحة التهوية بتكون مفتوحة، وفعلا بتدخل فيها علشان تدور على أسرتها. وبتعرف إن الأب والأم لسه عايشين، لكن العنكبوت بيجهز علشان يخلص عليهم، لحد لما بيظهر تاني قدام شارلوت وبيهجم عليها. فبتقدر انها تحرك الترابيزه على فتحه التهويه علشان ما يخرجش منها، لكن للاسف الوقت بيكون متاخر، وبنعرف انه خرج منها وبيقرب على اخوها الرضيع، وبتحاول انها تحمي اخوها بطريقه غريبه لحد لما العنكبوت بيختفي من الاوضه. وبنعرف ان اخوها لسه عايش، فبتفكر ازاي ممكن تخلص على العنكبوت، فبتجهز كل حاجه ممكن تحتاجها وبتعمل ماده هتموت بيها العنكبوت بكل سهوله. ولما بتنهي الموضوع بتحطها في رشاش الميه بتاعها، وبعدها بترجع على فتحه التهويه علشان تدور على اسرتها، وبتعرف ان إيريك جارها بيكون مات فعلا. وبتدخل على الأوضة بتاعت جدتها علشان تسألها على العنكبوت، وبسبب إن الجدة عندها الزهايمر فمش بتفتكر حاجة، فبتجهز المادة بتاعتها وبترشها على نفسها علشان العنكبوت ما يقربش منها. وفي الناحية التانية موظف النظافة بيوصل على البيت بتاع أولجا، وده علشان ينظفه بالمرة، وبنفتكر اللقطة اللي حصلت في أول الفيلم مع بعض. وبعدها بنشوف شارلوت اللي بتدور على أسرتها مرة تاني في فتحة التهوية، وده بعد ما رشت على نفسها المادة اللي جهزتها. وبتسمع صوت الأب جاي من فتحة التهوية، وبتحاول إنها تساعده بكل الطرق، وبتديله المادة اللي جهزتها علشان العنكبوت ما يقربش منها مرة تاني، لكن بيظهر على طول علشان يخافوا منه. وبسبب اللي حصل بيقعوا مرة تاني في القبو، وبيفضل العنكبوت يقرب منهم أكتر علشان يوصل ناحية شارلوت، لكن الأب بيضربه بالمادة بتاعت بنته. بعدها بيقع موظف النظافة تاني من فتحة التهوية، وده علشان يقول لهم إنه شاف عنكبوت عملاق من شوية، فبيطلبوا منه إنه يهدى علشان يعرفوا يتصرفوا مع العنكبوت بسهولة. وهنا بيظهر مرة تاني العنكبوت وبيحاول يضربه بمسدس المسامير، لكن ستينج بيموته بكل سهولة. والأب مع بنته بيرجعوا تاني على القبو، وبعدها الأب بيقدر إنه يجيب باقي الأسرة علشان يهربوا من البيت، لكن بيظهر العنكبوت في وشهم. وشارلوت بتفكر إزاي ممكن تخلص عليه، وبتحاول تقربه أكتر منها علشان تقفل الباب الحديد عليه، وفعلا بتعمل كده وبتقسمه نصين لحد لما بنعرف إنه أخيرا مات. وبترجع الأسرة مع بعض مرة تاني، وهنا الأب بيعرف بنته إنه بيحبها جدا ومبسوط إنها شجاعة، وهي كمان بتعرفه إنها بتحبه وهتسمع كلامه على طول. وبيخلص الفيلم لحد هنا.